جماعه ان ابو اللاعب احمد زيزو طلب من مجلس اداره الزمالك، قال لهم لو زيزو هيجدد الزمالك هيجدد مقابل 100 مليون في الموسم، لا اما كده لا اما يروح نيوم السعودي. ولكن مجلس اداره الزمالك بيقول له 100 مليون كتير، قال له لا مش كتير، ما نيوم السعودي عايز زيزو ب 4 مليون دولار اي ما يعادل 200 مليون جنيه مصري. ولكن مجلس اداره الزمالك في حيره، قال لك لو انا جددت لزيزو 100 مليون يبقى انا كده بعمل ازمه في اوضه اللبس. ليه بعمل ازمه في اوضه اللبس؟ قال لك اللعيب اللي كان بيجدد ب 30 او ب 20 او ب 35 او ب 40 مش هيجدد، هيقول لك لا انا هجدد ب 60 وب 70 وب 80 اذا كان زيزو مجدد ب 100. ولكن مجلس اداره الزمالك يا جماعه في حيره. ليه في حيره؟ هو عايز يبيع زيزو بس خايف من اللي هيحصل بعد كده. قال لك لو بعت زيزو ممكن يكون ده كوبري او فخ زي ما حصل مع امام عاشور قبل كده. ما امام عاشور اتباع لميتلاند ورجع على الاهلي، وزيزو ممكن يتباع لنيوم السعودي وهناك مثلا زيزو ما يرتاحش عشان الفرقه ديت في الدرجه الثانيه، ممكن زيزو ما يرتاحش هناك ويحس بنجوميته ويجي له عرض من الاهلي فيروح الاهلي. فهنا مجلس اداره نادي الزمالك قلقان، قال لك مش عايزين الاهلي يعلم علينا، الاهلي كل شويه عمال يعلم علينا، كفايه تعليم. قال لك طب نعمل ايه؟ ما نبيعوش؟ قال لك طب لو احنا ما بعناهوش هنجيب فلوس منين؟ ندي بن شرقي، هنجيب فلوس منين؟ ده الجهاز الفني بقاله شهرين ما قبضش، هنجيب فلوس منين؟ دي اللعيبه ليها 25% من نسبه المشاركه لحد دلوقتي لسه ما خدتهاش، والنادي بيمر بازمه ماليه. فهنا نادي الزمالك مش عارف يعمل ايه وبيضحك على الجماهير، بيقول لهم انا مش راضي ابيع زيزو عشان زيزو هو النجم، زيزو هو الايقونه، زيزو هو نجم الزمالك الاول. ولكن الجماهير غضبانه، قالوا له انت قبل كده بعت مصطفى محمد عشان خاطر الازمه الماليه، بعت امام عاشور عشان خاطر الازمه الماليه، ودلوقتي عايزين تبيعوا زيزو وتضحكوا علينا، وفي الاخر زيزو هيتباع وافكركم. ولكن نادي الزمالك في حاله تهريج، في حاله تخاطر.